سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. النهارده ميعادنا مع الحلقة ال16 من كتاب زوجة حسب قلب الله المعرفة بيس. ابقوا معنا. في بطرس الأولى 3 عدد 1 غالبا آية اسمها يربحون بسيرة النساء الصالحة بدون كلمة. في رجالة ما بتحبش ستاتها توبخها لما تعمل حاجة غلط، يعني أنا ما أحبش مراتي توبخني، أنا راجل وأعمل اللي أنا عايزه وما أحبش لا ما بعرفش ما أحبش. وبيستخدموا الآية دي الاستخدام ده، كده كده انت هتربحيني بالسيرة الحسنة وسلوكك الحلو وإنجيلك المعاش مش الوعظ، فبدون كلمة ما تفتحيش بقك معايا. طيب خلونا الأول نوضح المرجعية التاريخية بتاعت الآية دي، ونوضح غلطة الرجالة هنا في ايه لما بيطلبوا عدم التوبيخ من زوجاتهم. الآية دي لما اتقالت لأن الإيمان لما دخل كان اوريدي الناس متجوزين، وكان في ستات قررت تخش الإيمان وجوازتها ما دخلتش الإيمان، فبالتالي هي مش هتحجر عليه اللي هو لا انت تؤمن دلوقتي يا اما نتطلق، لا كانت بتعيش معاه عادي وتحاول تخدمه، وما كانش فيه انفصال عشان الموضوع ده. بعد كده بقى الارتباط نفسه مبني على ان احنا الاثنين نبقى مؤمنين، ومؤخرا وبالذات في مجتمعاتنا الشرقيه بقينا مش بس من جوه نفس المسيحيه، لا ده جوه نفس الطائفه وجوه نفس الكنيسه وجوه نفس الفكر. الموضوع بقى ضيق قوي. فالموضوع ده لما قال ساعتها ان الايمان لما دخل وممكن هي تبقى مؤمنه وهو لا، او العكس. وبرضه الكلام ده ينطبق على الغرب دلوقتي، ان المجتمع ممكن يكون طاغي عليه النزعه الالحاديه والعلمانيه وان احنا مش مؤمنين بوجود الله والكلام ده، فممكن يبقى هي مؤمنه وهو لا، فما تقعديش توعظيه. خلاص الله بيحترم رغبته، انت ما تقعديش تزني على دماغه. هو لما يشوفك انجيل معاش ممكن ده يفرق في حياته، انما لو هو واخد قرار ما يبقاش مؤمن هو حر. انما لو هو بقى مؤمن، ركزي لي بقى هنا يا ست الكل، لو هو بقى مؤمن وبيستعبط وفي مرحله سقوط وخطيه ومش قابل منك كلمه توبيخ، احب اقول لك ما تسمعيش كلامه، يتوبخ. لان بنسبه كبيره انت صوت الله اللي في حياته اللي المفروض يفوقه من العك اللي هو فيه طالما هو مؤمن. هنا بقى يتقال له الايه بتاعه الله اللي هو انا ذا واقف على الباب اقرع. طب ليه يا رب بتقرع؟ ليه عامل لي صداع جوه؟ ما تسيبني جوه، مش عايز اسمع الوصيه. لا انت ابني، انت مؤمن وانا عايزك تفوق. فهنا ما دام هو مؤمن وفي حاله سقوط، لا طبقي معاه بقى الموضوع ده، ينبغي ان انت توبخيه، ودي مسؤوليتك قدام ربنا وربنا هيسالك عليها. فرضنا جوزك طلب منك تكذبيه، جرس التليفون رن الارضي مثلا زي ما كان بيحصل زمان واحنا صغيرين، وده كان انطباع وحش جدا، على الاقل احنا اتاذينا بيه لما شفنا اهالينا بيعملوا كده. تلاقي الزوج بيقول للزوجه بقول لك ايه، لو مش عارف مين قولي له مش هنا. الموضوع يبان تافه، بس صدقيني دي خطيه كذب، وهو عايز يكذب وبيجيب رجل حضرتك في الكذبه، بيورطك معاه. ما تقعيش في الخيه دي، ما تكذبيش، لا تكذبوا، ما تكذبيش. ليكن كلامكم نعم نعم لا لا، ما تكذبيش وما تزوديش. ده كده بيطلب منك تكسير الوصيه، ما تعمليش ده. خصوصا بقى ان الانطباع ده قدام الولاد بعد كده الاهالي بتنهار، ابني بيكذب عليا. ايوه يا بابا، ما انا شفتك بتكذب عادي، مالك انت ليه اوفر؟ ما انا شفتك زمان واحنا صغيرين بتكذب وما كانتش مشكله، وسمعتك في التليفون بتشتم فما كانتش مشكله، وعرفت كمان كده لما رميت ودني ان انت اختلست من عهدتك، انت مستغرب ليه اني بسرقك دلوقتي؟ ما هو انا يا بابا مش بقلد اللي انت بتقول لي اعمله، انا بقلد اللي بشوفك بتعمله. فدي مصيبه تانية بتاذي الولاد. لكن على مستواكي انت كزوجه، قال لك اكذبي ما تكذبيش، هيعند معاكي وهيتضايق وهيقفش وهيتخانق مره اتنين تلاته، بعد كده هيتعود ان ده طبعك، مش هيطلب منك الطلب ده تاني. اعرف ناس عملت ده مع اهاليهم وعودوهم ان هم ما يطلبوش منهم مع بابا او مامته الطلب ده، لان انا مش هكذب. والاهالي كانت بتمد ايديهم على العيال ويضربوهم مره واتنين، وبعد كده خلاص اعتبروه متدروش، بس هو التزم بالوصيه. من المعايير التانيه اللي الكاتبه بتاكدها ان الزوجه الخاضعه ما بتخافش، قلبها بيبقى مليان شجاعه. في ايه كده هبقى انا مش فاكر نصها بالظبط، اللي هو اولادها صناعات خير غير خائفات. في علاقه حلوه بين صناعه الخير وبين عدم الخوف. كل ما تصنع خير كل ما يبقى في شجاعه والخوف يهرب من حياتك. دي ايه هحطها لكم بالشاهد بتاعها، فلو هي خاضعه هتحس بده. السؤال التقليدي اللي بيتسال كتير جدا، طب لو زوجي مش مؤمن اخضع له ازاي؟ اخضعي له لان هو واخد سلطان من قبل الله كزوج ان هو يبقى الراس وانت الجسد. تخضعي له من هذا المنطلق بغض النظر انت شايفاه يستحق الاحترام والخضوع ولا لا. في ستات تقول كده، يعني عمال تقول لي اخضعي له واحترميه واخضعيه واحترمي له، انا لا شايفاه يتخضع له ولا شايفاه يحترم. وبصراحه لو انا سمعت كلامه البيت هيروح في داهيه. لا يبقى عندك حكمه، بس في حته الخضوع بالذات اخضعي له. ده يمكن ده اللي يعمل تغير في حياته، تغير حقيقي لما تخضعي له. بكده تكون انتهت حلقتنا النهارده، ربنا يدينا نعمه ونتبارك ونتغير كلنا وبيوتنا تتبارك. اسيبكم في رعايه المسيح، سلام.